بعد زيارتنا قرية قراتوكان قررنا من جديد المحاولة مرة أخرى الوصول إلى حزب العمال الكردستاني. 3 ساعات في طريق جبلي ثلجي رأينا مواقع للحزب. كنا سابقا جئناها وكانوا هنا. الآن وبعد القصف التركي أصبحت مواقع مهجورة وآثار القصف بادية للعيان. مواقع بديلة اتخذها الحزب، هكذا تقتضي المناورة العسكرية كما صرح قادته أكثر من مرة. برودة الطقس تقتضي دفئا اصطناعيا، رغم أن واقعهم الساخن بدخانه لم يسعفهم في الحصول على من يحتضنهم سوى الجبال. نحن منفتحون على الجميع ومستعدون للحوار، لم نوصد بابنا في وجه أي طرف. نقول لكل من يريد الحل عليه أن يقنع الدولة التركية بالكف عن سياسة الحرب المفتوحة التي تمارسها ضدنا. هؤلاء ومنذ أكثر من عقدين لم يروا طريقا لحل مشكلة مستعصية كما يقولون، ولم يعد أمامهم سوى هذه الجبال. لا يستطيع أحد القضاء على مقاتلينا، وسننتصر في النهاية ونحقق الحرية لشعبنا الكردي. ويرون في الوقت نفسه أن قصف الطائرات التركية لن يزدهم إلا عنادا وتمسكا بمواقفهم، بل يذهبون في القول إلى أن تركيا هي التي تتضرر من هذه الغارات، وكذلك القرويون الأكراد العراقيون. للأسف المدنيون القرويون هم الذين تضرروا، أما بالنسبة لنا فلم نتضرر من جراء الغارات التركية. فقط في الليلة الأولى من القصف قتل 5 من رفاقنا. الجبال مأوى لهم، وإتقانهم التنقل بين جنباتها يجنبهم الكثير من الأضرار والخسائر في العمليات العسكرية ضدهم. لا يلوح في الأفق حل سلمي للمشكلة بين تركيا وحزب العمال الكردستاني، وحتى الآن لغة السلاح هي الأقوى. أحمد الزاويسي، الجزيرة، من داخل مواقع حزب العمال الكردستاني بين تركيا والعراق.